السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله هو فيديو يوم الأحد 3 ديسمبر 2017. أول شيء بغيت نعتذر لكم بزاف على غياب اليوميات لمدة 5 أيام. في الحقيقة أنا كنت ناوية أنني نبقى ننزل اليوميات يعني في هاد الأيام هادو اللي غبت فيهم، ولكن للأسف ما قدرتش. والسبب هو أنني سافرت، ومن بعد تغلبت، جات هادي مورا هادي وتغلبت وخليت هاد الفيديوهات هادو، قلت إن شاء الله غنخليهم حتى نوصل للبيت ديال الوالدة ديالي ونستقر ونحط المسائل ديالي، وديك ساعتين إن شاء الله غنبدا نستمر في هاد اليوميات هادو من المغرب. بقى ما عرفتش شحال غادي نبقى أنا في المغرب، ولكن أغلب الظن غتكون أسبوعين أو 10 أيام وغنرجع إن شاء الله إلى تيسير الأمر. فهاد اليوم هذا كان هو آخر يوم قضيته في الدار ديالي قبل ما نسافر في الليل. هنايا نوضت في الصباح وجدت القهيوة وجبت هداك المسمن اللي بقى في المجمد وطيبته وبه فطرنا. ولا كنتو باقيين عاقلين هذيك الليلة كانوا باتوا معنا واحد جوج وليدات من العائلة، فنوضت في الصباح ووجدت الفطور ديالي والفطور ديالهم. وأيضا كملت الفيديو اللي هو آخر فيديو حطيته في القناة، اللي هو القهوة الفرنسية. إلا كنتم باقيين عاقلين عليه، تقريبا دابا واحد 5 أيام باش نزّلته. نُضت في الصباح وكمّلته وعملت له الترجمة ونشرته. من بعد ما نشرت الفيديو مشيت للكوزينة، وأول حاجة طبعًا اللي كنعرفوها كاملين قبل ما نسافروا خصنا نشوفوا الثلاجة شنو فيها. إلا كانت فيها شي حاجة غادي تبيريما أو غيتسالى الوقت ديال الصلاحية ديالها قبل ما نرجعوا، خصنا نتخلصوا منها أو نعطيوها لشي واحد اللي يقدر يستافد منها. كيف ما كتشوفوا هنايا جبت من المجمد الكوكيز اللي كنت صاغبتهم واحتفظت بهم في المجمد، النصف غادي نطيبو ونحطو للكوتي، والنصف غنوضعوه في واحد البلاستيكة غنعطيه الأم ديال الزوج ديالي. وفي هاد الورقة هادي كتبت لها درجة حرارة الفرن، كيفاش تقدر تقطعهم وكيف والوقت اللي غادي يطيب فيهم هاد الكوكيز. فبالنسبة للمسائل اللي كتبقى في الثلاجة اللي غادي تبيريما أو تسالى الوقت ديال الصلاحية ديالها، أحسن حاجة نعملوها هي نعطيوها لشي واحد اللي يقدر يستافد منها باش ما تبقاش تضيع في الثلاجة. هنايا مشيت للثلاجة، جبت هاد المسائل هادي اللي فيها الصلاحية، الوقت ديال الصلاحية، وغنشوف واش ملي غنرجع غيكونوا باقيين مزيانين ولا لا. في الحقيقة أنا عندي كترت من هاد الشي ديال الياغورت، لأنني كان عندي واحد الضيف وكنت كنظن أنه غيبقى عندنا واحد المدة طويلة، ولكن مشى بكري فبقى عندي هاد الشي. هنايا كتشوفوا البقايا ديال الطعام ديال الأسبوع. هنا كنت واحد الضيف جاب لنا واحد العشاء صيني وما كليناهش، بقى عندنا في الثلاجة. هاد العصير هذا غنحاول نحطه في الكوتي. إلا كتسمعوا الصداع بزاف سمحوا لي، لأنني دابا كاينة في الدار ديال الوالدة وكاينة أختي وولادها ف يعني كنعتذر إلا كتسمعوا شوية ديال الصداع، لكن هذا هو الجو ديال العائلة فسمحوا لي. غادي نشوف الثلاجة لتحت هاد الكنافة هادي أو هاد العجينة ديال الكنافة ما كتسالاش دغيا نخليها في الثلاجة حتى نرجع. أيضًا غنشوف الخضر اللي عندي في الثلاجة، هاد الشامبينيون، أيضًا شوية ديال البروكولي، الدنجال. أنا في الحقيقة السفر هذا ما كنتش عوّالة عليه، عليها كنت مقضية التقضية ديال الأسبوع. يعني سبحان الله، كل واحد كياخد اللي مكتاب له غنجمع هاد الشي غنوضعو في واحد القفة وغنعطيه لواحد السيدة يعني إلا احتاجتو هاد الشي. بالنسبة لهاد السلة هادي كان عندي فيها البصل وأيضًا الطماطم وبعض الخضار حتى هي جمعتها، الليمون عصرته. اللي غنشربوه في الكوتي، واللي غيبقى غنعملوه في واحد القريعات صغار وغنعطيه حتى هو. وهذا هو الكوتي اللي وجدت فيه الكوكيز، فيه البيض. البيض طبعًا ضروري ما نستهلكوه قبل ما نسافر لأنه ما يبقاش مزيان. وحطيت أيضًا العصير اللي عصرت وشوية ديال الياغورت. وهذه هي الثلاجة من بعد ما نقصت منها المسائل اللي غتبيريما أو غتسالى الوقت الصلاحية ديالها. أيضًا حطيت فيه اللوز وأيضًا الفواكه الجافة الخاصة بالحلويات، حطيتهم في الثلاجة نستغلها غتبقى هكذا خاوية. أحسن أننا نوضع فيها هاد المسائل هذه باش نحافظ عليهم مدة أطول. وهذه هي الكوزينة، جمعت فيها كلشي، ما خليت حتى شي حاجة اللي ممكن أنها تفسد أو تخسر.
أو تخماج أو يعني تعمل الريحة أو تجذب الحشرات في الوقت اللي غنكون غايبة فيه. هنايا ما بقات حتى شي حاجة، حتى التومة حتى هي وضعتها في الثلاجة، ما بقات حتى شي حاجة. هادي السلة ديال البيض حتى هي ما بقاش فيها البيض. كان عندي شوية ديال الكيك هنايا حتى هو حيدته، وغسلت غسلت البريق ديال القهوة وحيدت هاديك القهوة اللي كتكون مبللة، ومشيت جمعت الحوايج ديالي. طبعًا أنا كنجمع حوايجي في آخر لحظة كيف ما دايمًا، ومشينا باش ناخدو الطيارة. الطيارة كانت عندنا في ساعة جد متأخرة من الليل كيف ما كتشوفوا هنايا، وكان البرد. وهذا السفر هذا سبحان الله كان مرهق جدًا، كانوا فيه بزاف ديال الحوايج ما كنتش متوقعاهم. من هاد المسائل هذه هي أنني نسيت الفاليزة في السيارة. من بعد عاد عيطنا لهداك الشخص اللي وصلنا للمطار ورجع جاب لنا الفاليزة، ومن بعد يعني مشاكل كثيرة. الحمد لله، الحمد لله على كل حال وصلنا بخير وعلى خير. هنا غنخليكم هذه هي الرحلة. واخا هكداك سبحان الله العظيم واحد المنظر جميل جدًا من الطيارة كيف ما كتشوفوا هنايا. النصف ديال الطيارة كان فيه الليل والنصف كان فيه النهار. وهنايا قربنا نوصلوا المطار ديال طنجة. هاد الشي أنا عمري ما شُفته، طيارة قريبة للبحر كانت تقريبًا غتنزل في البحر، لأن المطار على الحافة ديال البحر. فسبحان الله العظيم أنا عمري ما نزلت في هاد المطار هذا في النهار، فأول مرة كنشوف هاد المنظر هذا، سبحان الله العظيم. ونزلنا في مدينة طنجة وكان واحد البرد، واحد البرد يعني خطير. واحد الريح مع وصلنا شوية بكري في الصباح. وهذه هي طنجة. الناس اللي ساكنين في طنجة أو في الغربة هذه هدية لكم. ولكن إن شاء الله كنوعدكم عما قريب، يعني في هذا الأسبوع غنزل واحد الفيديو فيه مناظر ومن مدينة طنجة وأيضا من مدينة شفشاون. ناس هدية للمغتربات اللي كانوا ساكنين أو أصلهم من مدينة طنجة أو مدينة شفشاون ومشتاقين للمغرب الحبيب. غنخلي لكم واحد الهدية بسيطة في هذا الأسبوع هذا، واحد الفيديو جولة في مدينة طنجة وأيضا جولة في مدينة شفشاون. كنتمنى يعجبكم إن شاء الله. ومشيت فطرت في البيت ديال ختي، وجدتنا واحد الفطور بلدي، الجبن ديال الشمال، من أحسن جبن كليته في حياتي هو ديال الشمال. ومشينا في الليل، ماشي في الليل عفوًا، لغد ليه في الصباح عاد مشينا للشاون. وهذا الفيديو هذا إن شاء الله غنشاركه معكم غدا إلى كتاب، فغنكونوا في الموعد. غنخلي هذا الفيديو هذا يكون قصير لأنكم عارفين الويفي في المغرب ثقيل بزاف، فإلا عملت فيديو طويل ما غاديش يبغي يتحمل لي وغنلقى فيه مشاكل بزاف. ولكن إن شاء الله كنوعدكم هذا الأسبوع هذا وطول الوقت ديالي في المغرب غنحاول نسجل وصفات تقليدية، غنحاول نقدم لكم ما هو جديد، وأيضًا غنحاول نوريكم شوية من الدار ديال الوالدة ديالي. كنتمنى إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. كنستسمح مرة أخرى للناس اللي سولوا عليَّ. أنا كنت غايبة وما حطيت حتى شي حاجة، حتى شي مبرر هنايا في اليوتيوب. الناس اللي عندهم الإنستجرام مرحبا بكم في الإنستجرام ديالي، كنحاول نحط فيه صور يومية ويعني الأحداث ديال اليوم ديالي. فإلا عندكم الإنستجرام مرحبا بكم، وإلا ما عندكمش أنا غنبقاو هنا على اتصال في اليوتيوب إن شاء الله عبر اليوميات ديال امرأة جالسة في الدار. شكرًا بزاف، الله يجازيكم بخير على التشجيعات ديالكم وعلى الكومونتير وعلى الرسائل الخاصة. شكرًا بزاف بزاف، كنقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.